السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. موضوعنا النهاردة عن مرض فلورونا. مرض فلورونا هو عبارة عن عدوى مزدوجة ما بين فيروس كورونا وما بين فيروس الأنفلونزا، وده تم اكتشافه في خلال اليومين اللي فاتوا في فلسطين المحتلة بالقرب من تل أبيب. هذا المرض تم اكتشافه في سيدة غير ملقحة حامل، يعني ما خدتش التطعيم بتاع الانفلونزا وما خدتش التطعيم ايضا بتاع الكورونا. والسيدة دي كانت حامل وكانت في مركز طبي للولادة. هذه السيدة لما اتعمل ليها فحوصات تم اكتشاف ان هي عندها فيروس كورونا، وايضا تم اكتشاف ان هي عندها فيروس الانفلونزا. ودي تعتبر من أول الحالات اللي حصل فيها نوع من أنواع الازدواج ما بين فيروس الأنفلونزا وما بين فيروس كورونا. طبعا احنا متوقعين طبعا هذه الحالات، لأن احنا دلوقتي في موسم الشتاء، وطبعا شيء طبيعي ان ممكن الشخص ياخد أنفلونزا وفي نفس الوقت ممكن يعرض ايضا لكورونا، خصوصا الناس اللي هي غير ملتزمة بالتدابير الوقائية، ما بتلبس الكمامات، ما بتخش في الاسواق وفي المناطق المزدحمة، او ما بتغسلش ايديها بطريقة منتظمة، معرضين ان يحصل لهم امراض زي الانفلونزا او زي كورونا. طيب، ده مهم بالنسبة لنا بالنسبة للعلاج بتاع الحالات دهيت، لأن العلاج هيختلف. بالنسبة لعلاج كورونا في أدوية معينة تبع البروتوكول، وهذا البروتوكول بيبقى الدكتور المعالج هو اللي بيحطه لكل مريض على حدة، يعني مش بروتوكول واحد لكل المرضى، لا، الدكتور هو اللي بيحدد ايه المناسب بالنسبة لهذه الحالة. وطبعا ده بيختلف اذا كانت الحالة بسيطة او متوسطة او شديدة، بتعتمد على الاعراض، اذا كان في صعوبة في التنفس ولا لا، بتعتمد على الاكسجين، اذا كان نسبة الاكسجين في الجسم كويسة ولا لا. فاذا العلاج بيختلف، والبروتوكول الدكتور المعالج هو اللي بيحط البروتوكول المناسب للحالة. طب بالنسبة للانفلونزا، ايضا العلاج بتاعها مختلف، لان هي اساسا في ادويه معينه للعلاج لعلاج الانفلونزا. وبالتالي هذه الحالات اللي فيها نوع من انواع الازدواجيه او حالات فلورونا، طبعا دي محتاجه دراسه جيده على اساس ان احنا نعرف هل ده بيزود الخطوره والشده بتاعه الحاله بتاعه المريض ولا لا، وهل النفس بتاعه بيحصل له صعوبة بزيادة ولا لا، ونسبة الأكسجين هل بتقل جامد لما يحصل ازدواجية ولا لا. كل الحاجات دي كلها مهمة. وطبعا مهم جدا ان احنا نشوف تأثير ده على عضلة القلب، او اذا كان في هتحصل مشاكل زي التهاب رئوي او فشل تنفسي ولا لا. طبعا كل المشاكل الصحية اللي بيمر بيها مريض الانفلونزا الشديدة او مريض كورونا الشديدة حاليا بيتم دراستها على الحالات اللي هي بتعاني من مرض فلورونا. النقطة التانية اللي احنا عايزين نقوله، طبعا المناعة بتاعت كل شخص بتبقى مختلفة من شخص لآخر، وبالتالي احنا بننصح كل الناس ان هي تاخد لقاح الانفلونزا وتاخد لقاح كورونا. بالنسبة للانفلونزا ده ايضا اللقاح متوفر حتى بالنسبة للاطفال، واللقاح الرباعي موجود. ايضا بالنسبة للقاح كورونا بننصح كل الناس اللي هي تاخده على اساس ان ده هيحميها من فيروس كورونا، لان لا قدر الله لو اي من هذه الفيروسات اصابت جسم الانسان، ده ممكن يؤدي الى انهيار في مناعة الجسم،
وده ممكن يؤدي إلى أعراض خطيرة. أحب أنوه في موضوع معين، وهو إن في دراسة اتعملت في إنجلترا في أكسفورد، على أساس إن هم خدوا عينة من الأشخاص المصابين وعندهم حالات خطيرة من كورونا، وتم بحث هذه الحالات على أساس يشوفوا أنهي حالة معرضة أكتر إن يجي لها مشاكل خطيرة وفشل تنفسي ووفاة. فوجدوا إن معظم الحالات جايين من أصول آسيوية. طبعا ده مهم جدا جدا في دراسة الجينات، على أساس إن احنا نشوف العرق نفسه بيختلف من شخص من عرق الآخر. وتم عمل دراسة أخرى في جامعة أدنبرا أيضا في إنجلترا، أوضحت إن في 5 أنواع من الجينات هي اللي بتؤدي إلى خطورة حالات كورونا. يعني إذا إن ده بيفسر لنا ليه في ناس بتموت من الكورونا، وفي ناس ما بتتأثرش قوي وما بيحصلهاش أي مشاكل، شوية برد على شوية زكام على شوية كحة وبعد كده حالته بتتحسن. إذا في ناس أصلا معرضة أكتر لخطورة حالات كورونا. نلاحظ أيضا أن ده بيفسر لنا ليه بعض الأسر ممكن تفقد فرد أو 2 أو 3 من نفس الأسرة، لأن هذه الجينات الوراثية بتساعد في أن المناعة نفسها تبقى ضعيفة جدا جدا أمام فيروس كورونا. طبعا ده هيفتح الباب أمام أمراض أخرى في المستقبل، عشان نعرف تفسير ليه في بعض الناس بتصاب بالحالات الشديدة من المرض، بينما ناس تانية لا تصاب إلا بحالة بسيطة جدا جدا وما بتتأثرش قوي بالأمراض. طبعا ده هيحتاج أبحاث ويحتاج إن احنا أساسا نعرف بالظبط تفاصيل الجينات الوراثية. طبعا في الآونة الأخيرة دلوقتي أصبح ده ممكن. كان الأول في منتهى الصعوبة إن احنا نعرف إذا كان في علاقة ما بين هذه الجينات وخطورة الأمراض ولا لا. طبعا بالنسبة لحالات فلورونا، هي ممكن تكون منتشرة، ولكن احنا ما عندناش في الدول النامية ما عندناش القدرة ان احنا نكتشف كل هذه الحالات. يعني مش كل حالة بتيجي في الدول النامية في العيادة بنعمل اختبار الانفلونزا ليها، لكن ممكن نعمل مسحة كورونا ليها، لان احنا معتبرين ان الكورونا خطيرة وبالتالي بنعمل المسحة بتاعتها. اما حالات الانفلونزا فمجرد بنقول ان دي حالة انفلونزا وهتمر مرور الكرام، فما فيش داعي ان احنا نعمل اختبار الانفلونزا. ظهور حالات الفلورونا بتشجع على ان احنا لازم نعمل اختبار الانفلونزا ونعمل ايضا اختبار الكورونا. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.